السلام عليكم واهلا وسهلا، مرحبا بكم عند خالتي زبيده. الصحت صح بزاف وكاش كيصلح غير الحاجات الباردين. دابا غنديرو شي حاجه بارده، بس غندير لكم واحد الشغلوط ديال لي بسكويت. شنو درت هادو لي بسكوي هادو راه شفتهم رخاصين، شفتهم من بين لي بسكوي سويس ما غاليينش، وكتكون فيهم واحد الريحه زوينه ديال لافاني. هي اللي درت اللي غندير في هاد الغوصيت هادي. دونك درتهم هكايا اللي هكا كنستفهم كلهم، وستفوا هاد البلاصه المزوقه هادي هي اللي على برا باش ملي نقلبوها تجينا زوينه. دونك غنبدا نستف هكايا. درت داك البلاستيك اليمونتير، داك البلاستيك هذا درتو هنايا باش ملي نجي نقلبها كتجيني ساهله. غنبقى نستف هادو بحال هكايا، كيجي المنظر ديالها زوين وما فزكتو ما والو، لان ملي كنعرف كدير داك قش غتجيني حسب. ما بغيتش نفزكو لان انا غيهبط عليه داك لاكريم ديالنا غادي يفزك نيت هو، فقلت انا ما غنفزكوش، نبدلو الشكل شي شويه وصافي. والحاجه اللي ما عجبتكمش انا كنتقبلها بروح رياضيه، واللي كتب لي شي ميساج هذا روح رياضيه ما كاين حتى شي مشكل، واللي ما عجبتوش القناه ديالي ما يدخلش ليها ماشي مشكل، وإلا دخل وكتب لي ميساج انا كنفرح لان ديجا شارك في القناه ديالي. وزيد من هادشي كنديرو غير حب الطبخ، ما كنديروش باش لا باش نربح ولا باش ندير اشهار ولا حتى شي حاجه. انا هادشي دايره غير حب في الطبخ. الحاجه اللي درتها كنقول انا غنتقاسمها معكم. شويه جات زوينه اللي عجباتو اهلا وسهلا، وما جاتش زوينه ولا بدا كاينه الفوق والتحت. دونك هذه هي، سمحوا لي الا طولت عليكم. دونك عندي غادي نبدا على بركه الله. نجيب الطراب ديالي الكاس ديالي، كلكم نضربو حتى بهذا. كندير هاد الكاس هذا باش يتخلط ليا مزيان. فوالا يا بسم الله توكلنا على الله ولا اله الا الله محمد رسول الله. دونك غادي نبداو. شنو غنديرو؟ هاد الشغلوط ديالي نحيد هادي هكا باش نبان لكم الشكل ديال هادشي اللي غندير. دونك عندي هنا الفلون، عندي 4 ديال لي فلون ها، و4 ديال البيرلي، وهذا حك ديال الجبن، اما جبلي اما كيري اما كاين دابا الجبن تبارك الله موجود. وغنزيد 4 ديال هادو المثلثات. هذا باش كيعطي داك الطيبه ديال الملوحيه، كتجي زوينه في الحقيقه. ملي شويه ديال الملح مع شويه ديال الحلو فكيجي زوين. دونك غنبداو على بركه الله. غادي نطحنوا هادشي كله، غادي نخلطو. ما عندي لا كريم باتيسير، ما عندي حتى شي حاجه. البيرلي يمكن لكم ديروا ياغورت، زعما داك اليوغور شويه يكون كريمي، فما كاين حتى مشكل. حاجه اخرى الفلو يمكن لكم توجدوه، فكتوجدوا تقريبا السيترو ديال الحليب مع داك الفلون الصغير، وكتغليوه وكتخليوه حتى كيعقد شي شويه. يمكن لكم ديروه به. دونك كلشي ساهل، يمكن ديروا هكا يمكن لكم ديروا هكا. انا كاين الناس ديالي اللي في العربيه ما كيلقاوش بحال هاد المسائل هادو، فيمكن لكم ديروا. انا قلت لكم داك الفلون الصغير مع السيترو ديال الحليب كتغليه وكتخليه حتى كيعقد شي شويه، وكتخلي وكديريه مع هذا. كان حلو اهلا وسهلا، ما كانش حلو كتزيدي معاه شويه ديال السكر على حسب الذوق ديال كل واحد. دونك كنبغي دائما نسهل ونبسط المسائل، وكنمشي على حساب الناس اللي ما عندهمش واللي ما كيتوفرش عندهم هاد لي برودوي هادو. فتا هما خصهم تا هما يديروا لاكلاص. ديروا لاكلاص وديروا فرحوا وليداتكم. ما كيتقامش غالي وكيجي زوين وكونتيتي، وكتجي زعما وافيه، كيجي وافي. المهم هادشي اللي كاين. فوالا دونك انا درت هادو 4 هادو ديجا حلوين، ومن بعد غندوق غنشوف كيفاش جا المذاق ديال الحلاوه ديالي. وكنزيد هذا بيرلي. انا قلت لكم بيرلي، ما كانش بيرلي كتاخذوا
كاين ليا وقت شويه فهمتي اكريمي فيه زعما بالكريم حتى هو زوين. بغيتو ديروا شي نكهه ديال النكهات كاين باش تنوعوا. انا المهم كنعطيكم الفكره، مجرد الفكره وانتم كتفننوا. طبعا تبارك الله عندنا الفنانات في الطبخ، القنوات ديالنا تبارك الله عليهم. تحيه كبيره لكل يوتيوبات ديالنا سواء المغرب ولا خارج المغرب، الدول العربيه، عند الجزائر، ديال مصر، عند ديال تونس، عند ليبيا، من جميع. فتحيه كبيره ليهم، كيشجعوني بزاف، كنشكرهم. دونك هادشي كنخلطوه كامل وكنطحنوه نقولكم ندوق السكر، ندوق الحلاوه. كانت مزيانه، اهلا وسهلا. كنمشي كنزيد شي شويه ديال السكر. هذا الجبن انا قلت لكم كاين الجبن اللي شويه واقف، وكاين الجبن اللي شويه خفيف. نتوما هما بجوج زوينين، نقول لك بجوج زوينين، فيهم واحد المذاق رائع زوينين. وكنزيد 4 ديال المربعات ديال الفرماج. هادشي اللي كان متوفر، ما كانش متوفر يمكن لك تستغني عليه تماما. انا كنقول لكم سهلها تسهل، فهمتي، سيروا غير على حسب المستطاع. ما نقولكم هذا غتجي كونتيتي فيه، الا جيتي تشريه غتلقى راسك غلا من غتصوبيه في الدار وزيدون كيكون هكايا جديد، وديال الدار كيجي زوين احسن من ديال الزنقه. كتعرفي شنو كتعطي لوليداتك، وكتعرفي شنو صوبتي في دارك. فمن الاحسن صوبوا حويجات وليداتكم في الدار. تبارك الله مع هذا الحجر الصحي، بس كلهم يطيبوا في الدار. تبارك الله وجدوا دي غوسيت رائعين. انا قلت لكم هادو ما كنلوحهمش، انا ما كنلوحهمش حتى هما كندير فيهم لاكلاص للدراري، وكندير فيهم العويد وكنخليهم. دونك حتى هما ما كنلوحهمش، كنخليهم كنستعملهم من بعد. الا بغيت ندير غير لاكلاص هكايا للدراري فكنخليهم. دونك حتى هادو خليهم. وكنطحن كلشي، غادي نطحن كلشي وغنرجع لكم. الخليط ديالي انا طحنتو، جا السكر جاني هو هذاك، متيحلوش بزاف. وما نتوما غتذوقوا وغتشوفوا على حسب الحلاوه كيف تبغي. حلاوه ولا كلاصيه يكون حلو وكوك الحق. ميمكنش ديري لا كلاص هو مسوس فيه يلا مي جاني هو هذاك. جو كخوا جاني هو هذاك. غادي نذوق. بسم الله. بارفي. انا بالنسبه ليا هو هذاك. غنقبض وغادي نكبو في هاد الشغلات ديالي. ما غاديش تجيني عامره، معليش، صافا هاي واصله. خيط هذاك البسكويت هذا من بعد نقطعو ونديرو من الفوق حتى يبرد ليا، وعاد نديرو من الفوق. هذا غنخليه ليله كامله. من الاحسن نتوما مجروبين. انا دابا غادي راه 9:30 ديال الصباح، من هنا الليل غيكون واجد. فوالا طري بيان هكايا. عندي هنايا شويه ديال الشوكولات هكا حبيبات.
بغيتو اهلا وسهلا، عندكم متوفر ديروه، ما عندكمش عندكم هذا البسكوي هذا اوغيو يمكن لك تفرتيه وديريه باش يجي داك شويه ما يجيش بيض بيض. ما عندكش ما ديريش، هادشي اللي هذا. انا غندير هادو، عندي كانوا شاطوا لي مني داكو ديال العيد، ايوا وتا راه نديرو باش يجي المنظر شويه ملي كتقطعو كيجيك الالوان. وهذا حسب الاختيار، الطريقه ديال الشكلاط كتقطعهم كديرهم، ما كاينش مشكل. ما عندكش ما ديريش. انا قلت لك عندك بسكوي هذا اوريون كيجي زوين، عندك ديري منه. ما عندكش داك بغيتي داك البسكوي اللي بقى لك نيت ديال داك هذاك ديريه. عندك داك المكسرات ديريهم. المهم انت كتفني في هذا الشيء. في هذا انا كنقول لكم دائما مجرد الفكره، عجباتكم ديروها، ما عجباتكمش ما ديروهاش. انا داكشي اللي كندير في داري كنتقاسمو معكم. هادشي اللي كندير دائما، داكشي اللي كندير في داري اللي غنديرو لراسي كنتقاسمو معاكم، وكنقول علاش غنضيع، خليهم حتى هما يشوفوا هاد لاغوسيت ديالي. صافي هذه هي لاغوسيت ديالي. دونك غنقطع النيت بهاد البلاستيك هكايا، غنصور وغنخليها تبرد ليله كامله. انا غنوريكم كيفاش جات. هانتوما انا قلت لكم واخا داك البسكويت طالع ما كاين حتى مشكل، لان ملي غيفزك غادي هذا غادي نقلبوا عليها ولا غنخليه نيت هكا المنظر ديالو جا زوين. فهذه هي الشغلوط ديالي. كنتمنى تجربوها الا عجباتكم. هانتوما داك البسكوي هكايا، دونك غادي يجي الشكل ديالو هكا، زعما الزواق ديالو غيكون على برا، فغيجي زوين. انا جربتها جات زوينه، وانتم عندكم الاختيار. المكاس ديالي هو وجد كنقطع هادوك باش غيجوني قد باش نقلبها باش ما يجينونيش. انا نديرهم هنايا ما نضيعوهمش، انا ناكلهم حتى هما. فوالا كيتقلبوا بحال الكرب. فوالا نخليهم نيت هكايا، جا باين زوين. طبعا البسكويه هادي غير زيدها، ما يمكن لكم ديروها يمكن لكم ما ديروهاش، فهمتيني. انا غير زدتها وصافي. غنقلبتها. ها الكاطو ديالي كيفاش جا، ها هو شتي كي جا. غنحاول نقطعو باش نوريكم كيفاش جا. بسم الله. جا كيتقطع بوحدو. جا داك المنظر ديال البسكوي، جا الروعه الروعه والروعه الروعه. هانتوما شتو كي جا مع داك البسكوي مع لا كلاص. جا هانتو كي جا طيب زوين، وبصحتكم وراحتكم. بصحه وراحه. دابا غندير لكم شكل اخر. غندير لكم هذا البسكوي للدراري، غادي نصوبوهم شي شويه، غادي نضربوهم شي شويه هكا. ما تنعسوش بزاف، خلي فيهم البسكوي باينين. هذا ساهل ماهل كيجي للدراري، وغنحلوه
وغنديرو هاد العصير ديال بالحليب، عصير بالحليب. دونك كاين بزاف ديال النكهات. جبت انا هذا ديال اناناس، فاناناس غيجي زوين مع اوريون ديال الشكلاط. كنقبط هكا وكنكبو حتى كنعمر هاد الكيس هذا بحال هكايا، نعمرو بحال هكا وغنسدو. مزيان نخليه هكا بلاتي وغنسدو. بغيتو ديرو فيه عويد كديروا عويد، ما بغيتوش كتخليه غير هكا كتجبدو وكتاكلو. وغادي نسدو بالسكوتش من الفوق، ما غيبقاش نهائيا، ما غيبقاش نهائيا الخليط ديالنا هكا. وغنسدو هكذا. دونك هذه ساهله تهيئه الدراري، غادي تعجبهم. ونديروهم في الكونجيلاتور حتى كيوجدوا وكياخذوا بسكوي كلاصي كيجي رائع وزوين. انا قلت لكم هذه بالنكهه ديال الاناناس فكيجي زوين. عندي واحد اخر، غندير واحد اخر بالحليب بالشكلاط. عاود بحال هكايا شويه. عندي هذا الحليب تا هو بالشكلاط، دونك هذاك الاناناس وهذا بالشكلاط تا هو غادي نقطعو بحال هكايا وكنكب فيه هاد الشكلاط هذا. حتى هو كيجي لا كلاص بالبسكوي على طيب الحليب بالشكلاط، تعمرو حتى يفيض. حتى هو كيجي، قلت لكم كيجي رائع وكيجي زوين وغيبغيوه الدراري مع هاد الصهد هذا. كنسد السكوتش بسطيه بحال هكا، غنسدو غنديرو في الكونجيلاتور تيبرد ونعطيه لوليداتي. وها هو عنده لاكلاص، العظم ماشي بداك لاكلاص الغالي هذا، كيتقام رخيص وكيجي زوين. قلت لكم غادي يعجبكم، يعجب وليداتكم. فوالا انا قلت لكم عندكم عويد كديروا العويد، ما عندكمش كتخليوه هكايا وكتجبدوه ايكونوميك اقتصادي بلا ما ديروا فيه شكلاط. تزيدوا الشكلاط ولا تزيدوا هذا، بارك عليكم غير هكايا هكا. وغنديرهم في الكونجيلاتور فكيجيو رائعين. ملي غيوجدوا غادي نوريكم كيفاش جاو. ها هو الشكلاط ديالي، ها هو جبدتو حيدو، ها هو كيجا. الدراري ياكلوه بالصحه والراحه. ها هو الاخر، عرفتي هذا ديال الاناناس جا حسن جا زوين، المنظر ديالو داكشي جا زوين. ها هو لاكلاص، شتيه جا رائع الدريرات.